هذه كان رأيي والقرار قراركم. سؤال وصلني من واحدة من الأمهات تقول ولدي يحب المشروبات الغازية، شنو تنصحيني؟ نصيحتي إنه ما دام يحب المشروبات الغازية خلينا نعطيه مشروبات غازية صحية. بكل سهولة تقدرين تسوين مشروبات غازية للأطفال في البيت باستعمال أي نوع من المياه الغازية كأساس، وبعدين تضيفين له عنصر الطعم والتحلية. بهالطريقة على الأقل تعرفين أن اللي بتسوينه في البيت ما يحتوي على السكر والمواد الكيماوية والبلاوي اللي في المشروبات الغازية العادية. خلينا نسوي واحد مع بعض. أكثر طعم يستسيغونه الأطفال كبداية التفاح. تعصرين تفاح fresh وتصبين منه في دلو مياه غازية، يعطي نفس الشعور كأنه شراب مشروبات غازية بس بدون الألوان الصناعية والنكهات اللي تأثر على المخ. وأحلى شيء إنك تقدرين تتحكمين في الطعم على كيفك، يوم حطي تفاح، يوم كمثرى، برتقال، وبروحك بتشوفين التحسن في سلوكه وتصرفاته وصحته عامة. وعشان الأم المشغولة فكرة حلوة إنك تعصرين هذه الفواكه قبل بفترة وتثلجينهم في قوالب ثلج، وبعدين يصير هو يختار شنو يبي يحط. وإذا خاطرك تتفننين بعد يصير تحطين ألوان طبيعية. عصير الشمندر أحسن مثال يعطيك لون قوي بدون المضاعفات. عصري الشمندر وضيفيه إلى التفاح كعامل ملون، ترسيه ثلج، وخلي يصير هذا هو البديل المفضل عنده. وأكيد لا تنسين تشرحين له عن أسباب هذا التغيير. الصحة ترى ثقافة منزلية قبل كل شيء. هذا كان رأيي والقرار قراركم.